السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم قادر فلاشين سون جيستيون اوبسيون فينانس كونطابيليتي. بون وعدتكم بواحد لو كا براتيك اللي غادي نديرو ليها كوريكسيون اللي تتجمع ما بين لونديتمون و لو فون بروبر. بون هاد لا فيديو يعني بور هاديك لو كا براتيك. الفيديو اللي فات تكلمنا على يعني كيفاش تحسب لوكو ديال لو فون بروبر على موداليتي دو فينانسمون بار فون بروبر. اليوم غادي نديرو لو براتيك ديال le fond propre en endettement. يعني نشاركو جوج ديال الموداليتي في واحد لوكا براتيك. دونك تبع معايا لا فيديو حتى الاخر باش ما تزقل حتى شي بوين. داكور فهاد لوكا تري امبورطون. داكور باش تفهم يعني كاع داكشي اللي دوينا عليه. داكور بون قبل ما نبدا يعني يعني لوكا ونوريكم لوكا اللي غنخدمو عليها، بغيت نشرح شي حاجه تري امبورطون خاصك تاخدها باسكو هي داخله في لوكا يعني براتيك. يعني parmi les problèmes اللي تيواجه الانفستيسور يعني في لو ديسيزيون ديالو ويقدر ياثر على لا ديسيزيون ديالو هو سكون ابيل لانفلاسيون. L'inflation comme une définition شنو هو tout simplement c'est la perte de pouvoir d'achat de la monnaie qui se traduit par une augmentation générale et durable des prix. En effet, c'est la perte de valeur des unités monétaires affecte l'économie nationale tout simplement dans son ensemble. يعني هو لا بيرت ديال لا فالور ديال لا موني فواحد لو بي. يعني سيبوزون انت مثلا بغيتي هاد الانفستيسمون ديالك بغيتي ديرو خارج البلاد، فهمتي شي في اليترونجي. داكور فضروري تاخد اون كونسيديراسيون يعني لا فالور ديال لا موني فهداك يعني في تو سامبلومون في هذاك لو بي. يقدر الا كان لانفلاسيون تاخد اون كونسيديراسيون هاد لو بروبليم هذا باش تاخد لا ديسيزيون اللي تقدر تاخد ياخد جميع الاحتياطات ديالو. داكور فهاد لو كا براتيك غيدخل فيه هاد لو بروبليم دانفلاسيون ونوريكم كيفاش غادي نتعاملوا معاه. ف يعني هاد لو طون دانفلاسيون يعني عندك جوج الحوايج، يا اما تدخلوا في الاف ان تي يا اما تدخلوا في لوطو داكتياليزاسيون. هنا غادي نخدموا عليه، غادي ندخلوا في لوطو داكتياليزاسيون باش يكون فاسيل وغنعطيكم يعني لا فورمول كيفاش تخدموها. فلانكوربوراسيون دو طون دانفلاسيون دو لوطو داكتياليزاسيون ça fait comme ça. يعني لوطو داكتياليزاسيون avec l'inflation تساوي هي 1 plus le temps d'actualisation sans inflation اللي هو اللي تيتحسب بلو سي ام بي سي ولا le coût moyen pondéré du capital fois يعني multiple 1 plus le temps d'inflation يعني هذاك le temps d'inflation اللي كاين في هذاك لو بي يعني moins 1. داكور دونك يعني نخدمو لو كا براتيك وغادي نشرحوا هاد القضيه يعني غادي تفهموها مزيان. داكور ان ابليكاسيون هاد لو كا براتيك ها هي. حاول ما غاديش نحاول نقراها كامله باسكو باش ما نضيعش الوقت. حاول انك دير بوز لا فيديو قراها على خاطرك وغادي ندوز نيشان انا لو براتيك وما كرهتش انك تشد قبل ما تشوف يعني لا كوريكسيون تشدها تخدمها بوحدك وابري عاد دوز لا كوريكسيون باش تفهم مزيان. داكور دونك انا غنحاول يعني جو كونسيدير انك حبستي لا فيديو وخدمتي لوكا. داكور وندوز نيشان لا كوريكسيون. غنحاول نشرح هاد لوكا يعني نيشان باش بلا ما نقراها. هنا قال لك واحد لونتربريز اللي يعني ابري واحد ليتود l'entreprise بغات تاوغمونتي لا كاباسيتي برودكتيف ديالها يعني باش انها او باش انها تريبوندي واحد لو بوزوان ديال الكونسوماتور او تريبوندي او ليكستنسيون ديال لو مارشي. داكور فليكس هنايا pour répondre aux besoins des consommateurs et à l'extension du marché. Donc le responsable envisage de remplacer يعني انه يرمبلاسيو لي مارشي لي ماشين انسيان بواحد لي ماشين اللي جداد، وانه يعني لا ديريكسيون تكنيك يعني انه تقترح واحد جوج ديال لو بروجي اللي خاصنا نختاروا واحد ما بيناتهم. قال لك بور فينونسي اللي هو هذا اللي عطيك نيشان الاف ان تي. هنا يعطي الاف ان تي باسكو بلا ما نحسبوا الاف ان تي عطاهم لينا نيشان. انا الاف ان تي عندي في 4 يعني في 4 يعني لو بروجي في 4 عندنا لا ميم مونطون انفيستي وهنا الاف ان تي راه مختلفين. داكور بور فينانسي ان بروجي لو بروجي دانفستيسمون لو بلو رونطابل يعني لو بروجي لو بلو رونطابل اللي نختارو باش نفينانسي لو ريسبونسابل فينانسي ديسيد لا ستركتور فينانسي سويفون. يعني حط واحد لا ستركتور فينانسي باش انه يفينانسي هذا لو بروجي. شنو هي؟ هو انه عطاه 40%
des capitaux propres يعني 40% في l'augmentation ديال le capital و 60% ou bien le reste اللي هو 60% par l'endettement bancaire اننا غنشدو واحد l'emprunt من la banque donc بواحد le taux d'intérêt ولا le taux nominal 11%. D'accord? Le remboursable par amortissement constant, et la modalité d'amortissement de l'emprunt par amortissement constant, les frais de gestion sont considérés négligeables. Et les frais de gestion. D'accord? En ce qui concerne l'augmentation du capital par émission de nouveaux titres, le responsable financier vous communique les données suivantes. Le dernier dividende, le dernier dividende distribué par l'action est égal à 62,5 dirhams et son temps d'accroissement constant annuel égal à 3,5%. Donc, هنايا باش تنشوفوا هاد لي دوني عطينا la dernier dividende وعطينا يعني tout simplement le temps de croissance اللي هو كنا ذكرنا في les modalités يعني ديال le calcul ديال le fonds propre le coût ديال le fonds propre قلنا ملي تيعطيك واحد le taux de croissance يعني ديال لي ديفيدون يعني اللي هو الجاي فتو سامبلومون غنحسبوا هاد لو كو هذا باش ب la modalité de Gordon et Shapiro. D'accord? فقلنا يعني la règle de choix tout simplement quelle modalité vous allez appliquer pour tout simplement mesurer le coût de la modalité de fonds propre. Ça dépend des informations que vous avez. Et nous avons les dividendes distribués et la dernière dividende distribuée. وعطينا le taux de croissance constant اللي هو G 3,5%. Donc هنا غنستعملو automatiquement modalité de Gordon et Shapiro. هنا la valeur actuelle estimée par le dernier cours boursier يعني هذا هو le prix ديال tout simplement ديال l'action في la bourse هو 950 درهم. هنايا les frais d'émission d'un titre هو 25%. Donc avec le taux de l'IS هو 30% et le taux d'inflation. Le taux d'inflation le problème est égal à 2,25%. Le taux d'actualisation sur inflation est estimé par le coût de la structure financière. Le coût de la structure financière ou CMPC. Le coût moyen pondéré du capital. La question c'est de calculer selon les données le coût. On dit que selon les données. Le coût de fonds propres et le coût d'emprunt. D'accord? Je commence par la اول كيستيون ونحاولوا نتريتو يعني بلا نشوفوا غنقراو كاع لي كيستيون ومن بعد نديروا لهم لا كوريجي. دوزيام كيستيون قال لك لو كو دو لا ستركتور فينانسي يعني لو كو دو لا ستركتور فينانسي هو سي ام بي سي. داكور لو كالكولي لو طون d'actualisation avec inflation quel est pour l'entreprise le projet d'investissement le plus rentable. دونك نشوفوا يعني اول كيستيون اللي هو le coût de fonds propres et le coût d'endettement. نبداو le coût de fonds propres. قلنا بالله d'après les informations qu'on a, voilà, d'après les données qu'on a, on peut tout simplement calculer le coût de fonds propres à partir de la modalité ou le modèle de Gordon et Shapiro. Donc هذا هو يعني tout simplement la formule باش اننا نكالكوليو le coût ديال le fonds propres. نتوما باينه شفتوا يعني ما درتش لكم هذه هاد لي يعني البري ديميسيون ديال لو تيتر. داكور ولكن غتدخلوا الا كان عندك غادي تدخلوا غادي ديفيزي بار يعني كان عندنا غير لي ديفيدون على لو بري داشا ياك او لو بري ديال لاكسيون بلس جي لو طو دو كرواسونس ديال لو ديفيدون. دونك هنايا غتدخل لو بري ديميسيون الا كان عندك هنا بحال غتحط واحد الجدول كيما كنا تنحطوه. داكور ولكن هنايا حطيتو نيشان في لا فورميل باش بلا ما ندوخو يعني هنايا درت لو بري ديميسيون غتحيد منه يعني لو بري داشا تحيد منه لو بري ديميسيون باش درنا هذاك ليميسيون ديال لي زاكسيون هاد 1 موان تي سي لو طو دو لياس يعني بالله هاد لو بري ديميسيون تابع واحد ليكونومي دامبو اللي غنستافدو منه ضروري تنحيدوه. داكور دونك لو بروميير ديفيدون اول حاجه هو عاطينك لو ديرنيير ديفيدون. داكور في ليكزارسيس دونك هنايا خاصنا نحسبوا لو بروميير ديفيدون. كيفاش غنحسبوها؟ سي سامبل غنديرو دي 0 تتساوي دي 1 لو ديرنيير ديفيدون بلس جي فوا دي 1 لو ديرنيير ديفيدون تتساوي هو دي 1 فوا 1 بلس جي. داكور دونك يعني ابليكيو هاد لا فورميل هادي تعطينا لو بروميير ديفيدون سي 64,69 درهم. داكور نرى دي اش. داكور بون دونك هنا هو لو كو ديال لو فون بروبر
يعني تنحطو غير سميتو هذا هو لا ديرني ديفيدون حطينا هنايا هو لو بروميير ديفيدون حطينا لو بري يعني ديال لاكسيون يعني هو 950 moins 25 اللي هو لو بري ديميسيون فوا 1 moins 0,3 اللي هو لو طو دو لياس داكور بلس 0.035 اللي هو طو دو كرواسونس جي ديال كونستون ديال لي ديفيدون ديال هادي داكور يعني تتساوي لينا تو سامبلومون هي 10,44% يعني هنايا لو طون هو لو كو ديال لو فون بروبر تيساوي لنا هو 10.44%. ندوزو لو كو دو لونديتمون كيما شفتي في ليكزيرسيس قالك بلا لي فخي ديال لا جيستيون سون كونسيديري نيغليجابل يعني كيما قلت لكم انايا من قبل قلت لكم راه ما كان عندك لا لي فري ديميسيون لا تو سامبلومون لي فري دو جيستيون لا لو فري دو رومبورسمون لا حتى شي حاجه من هادشي فتو سامبلومون تمشيو لا ميثود ديريكت يمكن لك دير بهذيك لا ميثود اللي خدمنا فيها في ليكزيرسيس الاول في لونديتمون ولكن من الاحسن انك تخدمها بلا ميثود ديريكت اللي كنا تو سامبلومون خدمنا كيما تقولوا لنا لورسكو لي فري دو جيستيون اي نول دونك on procède le calcul du coût d'endettement par la méthode directe, c'est-à-dire le temps nominal et le taux d'intérêt les 11% fois 1 moins l'IS. هذه هي la méthode directe باش تحسب le coût ديال la dette الا ما كانش عندنا لا les frais d'émission لا le prix de remboursement ولا حتى شي حاجه. دونك هنا غنديرو 0.11 فهو 1 ناقص 0.3 هو لو طون يعني دو لياس تتساوي لنا هي 0.077 هي 7.7% داكور دابا حنا حسبنا لو طون ديال لو فون بروبر وحسبنا لو كو ديال لونديتمون دوزو لا دوزيام كيسيون اللي غيعطينا وهو يعني لو كو دو لا ستركتور فينانسيير فاش نقولوا لو كو ديال لا ستركتور فينانسيير تنحسبوا سكون ابل سي ام بي سي وهو لو كو موين بور دوغي دو كابيتال فهو لو كو les ديال l'ensemble ديال les modalités utilisées pour financer un investissement donc هو اللي تيحسب لنا لو كو ديال هذيك لا ستركتور اللي استعملنا داكور on a يعني سي ام بي سي تساوي هو لا سوم ديال لو كو ديال شاك موداليتي فوا لو بوا ديال هذاك لو كابيتال اللي خدينا ولا هذاك لو سامبلومون هذاك لو فون لو بوا ديال لو فون ولا ديال الكابيتال اللي خدينا داكور هنايا حطيناه على شكل جدول باش نبينوا هذاك الشيء فهذه هي لا ستركتور فينانسي تتكون من جوج ديال لي موداليتي دو فينانسمون وهو الكابيتال بروبر لومبران هنايا لو كو دي كابيتال بروبر هي ديك الكود ديال لي كابيتال اللي يعني ديال لو فون بروبر ولا الكابيتال بروبر تساوي 10.44 اللي حسبنا في الاول ديال لومبران 7.7% هي اللي حسبنا دونك لو بوا كيفاش حصلنا على هاد 1,200,000 وهذه 1,800,000 هنا عندنا كما تتشوف في الجدول عندنا فينانسينا ب 300 يعني لي بروجي دو ب 300 يعني قال لك اون 10,000 داكور يعني بواحد ب 10,000 يعني هي تساوي هي 3 مليون 3 مليون قال لك بالله لا ستركتور فينانسي 40% ديال لو فون بروبر اللي هي غتشد 3 مليون غضربها في 0.4 تعطيك 1,200,000 درهم هي اللي غتحط هنايا في لو كابيتال بروبر ولو ريست هو 60% اللي يعني غضرب 3 مليون فوا 0.6 اللي غتعطيك تو سامبلومون 1,800,000 درهم اللي غتحطها في لومبران اللي خدينا يعني من لومبران خدينا لومبران هو 1,800,000 وهنا كابيتال بروبر اللي جابو اللي درنا به لوغمونطاسيون دو كابيتال حصلنا على 1,200,000 داكور بون ندوزو كيفاش نحسبو نبراتيكيو هذا كيفاش نحسبو سي ام بي سي داكور هنايا هو هذا سي ام بي سي تيساوي لنا يعني هو هاد سميتو لو كور ديال لو فون بروبر غادي تضربها في لو بوا ديالو ياك غتضربها في لو بوا ديالو وغتقسمها على لو توتال ديال لا ستركتور فينانسيير يعني لو توتال ديال هذاك لو مونطون اللي تيجمع ما بين لو فون بروبر و لونديتمون زائد 0.077 اللي هو لو كو دو لونديتمون فوا لو بوا ديال لومبران اللي خدينا اللي هو 1,800,000 على 3 مليون هو لا سوم ديال لا ستركتور تتساوي لينا هي 0.0 يعني 8,796 يعني درنا بورسونتاج يعني تقريبا هذه هي سي ام بي سي لو كو موين بوندوري دو كابيتال تيساوي 8.8%
Donc هذا هو ce qu'on appelle tout simplement le temps d'actualisation sans inflation. هنا حسبنا بلا ما دخلنا الانفلاسيون، عطانا لو طو هو 8.8%. ولاحظوا معايا فاش غادي نحسبوا لو طو افيك انفلاسيون شحال غادي نحصلوا على لو طو. داكور، ندوزو لو طو يعني troisième question هو le temps d'actualisation avec inflation. يعني le temps d'actualisation avec inflation est calculé comme suite، يعني بهاد لا فورميل اللي كنت ذكرت لكم في الاول، هو واحد بلس يعني le temps avec le temps d'actualisation sans inflation اللي هو هذا السي ام بي سي اللي هو حسبنا السي ام بي سي بلا ما نرجعوا ليه، حسبنا السي ام بي سي فوا 1 بلس لو طو دانفلاسيون معطي لينا في ليكزيرسيس اصلا دوني موان 1. دونك هي تتساوي لنا 1 بلس 0.088 فوا 1 بلس 0.0225 اللي هي كانوا عاطينا في ليكزيرسيس 2.25%، ناقص 1 تعطيك 0.1125 اللي هي ان بورسونتاج 11.25%. قالك لو طون داكتواليزاسيون افيك انفلاسيون ايتيكال 11.25%، يعني كوم كو دو كابيتال ولا كوم كو ديال لا ستركتور فينونسيير اللي استعملنا. فاش يدخل الانفلاسيون شوف لو طون داكتواليزاسيون كيفاش اوغمونطا، دونك يعني عنده واحد التاثير على لا ديسيزيون دانفستيسمون. يعني في الاول شحال كان عندنا لوكو سون انفلاسيون فاش ما كانش الانفلاسيون، كان عندنا جوست 8.8%. يعني شو شحال اوغمونطا 3%، يعني تقريبا 3% باش تاوغمونطي ولا عندنا 11.25. دونك الانفلاسيون تيكون عنده واحد لا ديسيزيون واحد لانسيدونس على تو سامبلومون لو ديسيزيون، يعني لا ديسيزيون دانفستيسمون. هنا لو بروجي دانفستيسمون لو بلو رونطابل. هنا كاتريام كيستيون اننا غنختاروا شكون يعني لو بروجي لو بلو رونطابل. كيما شفتوا في ليكزيرسيس عطانا واحد لو بروجي، واحد جوج ديال لي بروجي عندهم جوج ديال عندهم يعني لا ميم مونطون دانفستيسمون، يعني نفس المونطون اللي انفستينا في لو بروجي 1 نفسه اللي انفستينا في لو بروجي 2 3 المليون 3 المليون. داكور، عطانا يعني في نفس لا دوري، يعني عندهم دوري دو في وحده وعندهم لو مونطون تو سامبلومون لو ميم دانفستيسمون انيسيال لو ميم. داكور، ففي هذه الحاله يمكن لينا نستعملوا تو سامبلومون لي كريتير اللي غتسمح لينا اننا نديسيديو واش هذا فينا هو البروجي لو بلو رونطابل، وهو لافان. كنا ذكرنا لافان وذكرنا يعني فاش يعني الوقيته اللي ما تتكونش صالحه باش انني نكومباري ما بين جوج ديال لو بروجي، واني في هذه الوقيته في هذه الحاله فهي صالحه يعني tout à fait يعني valable pour tout simplement comparer entre هاد جوج ديال لي بروجي باسكو عندنا لو ميم مونطون انفستي وعندنا لا ميم دوغي دو في. دونك غنحسبوا لافان ديال لا بروميير يعني tout simplement le projet الاول. pour déterminer le projet le plus rentable on utilise le critère de la vanne ou la valeur actuelle nette ديال le projet 1 اللي هي هذه تو سامبلومون انطلاقا من هذوك لي فلونيت اللي عاطينا في ليكسيرسيس. يمكننا نحسبوا هادشي تكلمنا عليه في هذيك المره يعني بلا ما نبقى نعاود. هنايا راح تعطينا لافان هي 144.3004، يعني نضرب اون 10000 راه اون 10000 غتولي لنا 1 مليون 1,443 4. داكور، هنايا لا دوزيام بروجي يعني لافان ديال لا دوزيام بروجي تساوي لنا 1,600,000 668,550. دونك هذا هو ديال لا دوزيام بروجي. دونك هنايا لافان قلنا بلا لافان représente tout simplement la surplus dégagée par un projet، يعني انك ريمينيريتي كاع اللي الانفستيسمون رجعتي للانفستيسمون ديالك انيسيال كامل وريمينيريتي كاع لي شارج لي سيبورتيتي فهداك الشيء اللي بقى كوم سوربليس كوم كان، فلافان تتريبريزونتي لنا لو بروفي ديال هذاك لو بروجي. دونك باش انني نختار ما بين هاد جوج ديال لو بروجي يعني لو بروجي لو بلو رونطابل ناخذ لو بروجي اللي عنده لافان كبيره، هو اللي هنايا هو لو بروجي 2. فلو بروجي لو بلو رونطابل او لو بروجي لو بلو انتريسون او لو بروجي اللي غادي نختار وهو لو بروجي 2 باسكو elle représente tout simplement la valeur actuelle nette très important، يعني واحد يعني تي représente لنا يعني plus de gains par rapport à le projet 1. Donc comme commentaire يعني غادي تقول لي les deux projets représentent une vanne positive، يعني بجوج عطاونا واحد le vanne positive. Cela signifie que les deux projets sont rentables, mais le deuxième projet tout simplement représente une vanne plus élevée que le premier. Cela signifie également que le projet le plus intéressant c'est le projet 2.
داكوغ. فلو بروجي 2 هو لو بروجي لو بلو رونطابل. بون حتى لهنايا غنكون انني خدمت معكم هاد ليكزيرسيس هذا وساليناه تو سامبلومون، وتنتمنى انكم تكونوا فهمتوا معايا وشديتوا معايا او موا شويه كيفاش خدمت هادشي. كان عندكم دي كيسيون حطوه في لي كومونتير وان شاء الله غادي نجاوبكم. في الفيديو اللي جاي اللي غتكون اخر بارتي عندنا وهي لو بلان دو فينانسمون، وان شاء الله نساليو هاد لا فورماسيون هادي والمهم تنقول لكم حاجه لهنا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ونشوفوا ان شاء الله في الفيديو اللي جاي.